والصلاة والسلام عليك يا رسول الله بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لبي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدرك بن إلياس بن مضر بن نزار بن معاذ بن عدنان بن أود بن هميصة بن سلامان بن عوز بن بوذ بن قنوال بن أبي بن عظام بن ناشد بن حزار بن بلغاس بن يدلاف بن طابق بن جاهم بن ناعش بن ماخي بن عيفي بن عقبة بن عبيد بن الدعاف بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيلي بن زيشان بن عيسى بن أقناد بن إيهام بن مقصر بن ناهد بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل